عليكم خواتاتي، انا جيت لا تقولوا ما جيت. هذه الجلابه اللي شاركت معكم الدروس ديالها من الاول حتى كملتها معكم درس درس، يمكن وقيله 5 الاجزاء بدرس بدرس. كما كتشوفوا هي النتيجة كي طلعت. شوفوا باش شاده نتوما، باش لا حطيتها تبقى شاده راسها. خواتاتي نوضوا خدموا، عطا الله ما يدار. المهم ديما كنشجعكم وكنقول لكم هانتوما غير بالحيله، مادام ان شاء الله انا غادية بخطوة خطوة معكم، حتى نتوما ان شاء الله غتمشوا خطوة خطوة، غتنجحوا ان شاء الله. كما قلت لكم هاد الجلابه شاركت معكم الدروس ديالها، 3 الغريزات من الفوق لتحت، الكورميطه، الضريس هو شاركته معكم. هاد التركاب لكم بهاد الطريقة هادي باش ما تضربي هنا ما والو، راه شاركتها معكم. شوفي كديري هاد الضريس هنايا في الفتيحه كي كيجي الملاقيه بسميتها الكورميطه بغرزه وحده، حتى هي شاركتها معكم. شوف كتجي كلها لاقيتها بكورميطه غرزه وحده، الا هنا تحت لكم اللي لاقيتها بالغرزه ديال ال zéro. الاخوات اللي كيقولوا لي واش ملي كتكوني تخدمي كتصلحي، لا خواتاتي راه حتى كنكمل البياسه كلها عادة كنديها نصلحها، عادة كنجي نصورها بحال هكا. الا كانت فيها ريحه الحلبة كما قلت لكم لينا كتكون في المصبانه، كنرش عليها شوية الريحة ديال الدراري الصغار وكنردها للقاع ديالها، نغلفها في ميكو كنديها لمولاتها. هذه الجلابه كما قلت لكم، نتمنى ان شاء الله تعجبكم وما تنسونيش من like باش نبقى ان شاء الله اي جلابه نخدمها نشارك معكم الدروس ديالها كاملين ان شاء الله. المهم اخواتاتي فين خليناها، كنصور حتى بداو ولادي مع شكون دق، بداو يجري جري الساروت ساروت، فين هي وليت حيت الصوت. انا دابا ملي كنمونطي الفيديو قلت لكم هادشي اللي كاين، خليتكم على خير، مع السلامة. دعواتي لكم جميعا باتسار امور.